السلام عليكم. الهدف ديالنا في هذا ليكزارسيس هو كيفاش نتعاملوا مع جي دي بي سي جافا. ملي كنقولوا جي دي بي سي جافا كل ما كيتعلق بلا جيستيون ديال باز دوني في جافا، ونحاولوا نركزوا على لي روكيت دو ميزاجور، بمعنى نتعلموا كيفاش نيكزيكوتيو لي روكيت دو ميزاجور اللي هما نانسيريو دي دوني في اون باز دوني، ولا نسوبريميو دي دوني ا بارتير من اون باز دوني، ولا نقدروا نموديفيو دي دوني في اون باز دوني. دونك نكريو واحد البروجي نسميوه جي دي بي سي. ندير هكا بروجي نسميه جي دي بي سي سي جافا فينيش. دونك ديما نمشيو نكرييو شي كلاس، نيو كلاس نسميها تيست جي دي بي سي ولا تيست جي دي بي سي. نديرو المين، غنحاولو نبداو اون ميثود اللي غتمكننا نانسيريو دي دوني في اون باز دوني. دونك في هذا الفيديو غنركزو على باز دوني ماي اس كيو ال، غنشوفو كيفاش نكريو ديجا اون باز دوني ماي اس كيو ال، غنشوفو كيفاش نانسيريو دي دوني في هاد لا باز دوني ديالنا. فويد غنسمي insert data، نديرو ميثود سميتها insert data اللي غتمكننا باش نانسيريو دي دوني في لا باز دوني. دونك اول حاجه خاصنا نديرو هي خاصنا نديماريو درايفر، بمعنى انا نكتب هنا اون فراز كلاس بوان ونقول له فور نيم، غنكتب السميه هنا، غنكتب سميه كوم بوان ماي اس كيو ال بوان جي دي بي سي بوان درايفر. واخا شنو المفهوم ديال هاد الدرايفر؟ هاد الدرايفر هذا هو جوست السميه ديال واحد الفيشي. هاد الفيشي بوان جار خصنا ندخلوه ديما في البروجي ديالنا. واخا الا كنا خدامين غنخدموا باز دوني ماي اس كيو ال، خصنا نقلبوا على كونيكتور ماي اس كيو ال كيتسمى كونيكتور ولا درايفر. يعني الا درنا درايفر ماي اس كيو ال جي دي بي سي سور انترنت غيعطينا اوتوماتيكمون الفيشي نقدروا نتيليشارجيوه، ولا درنا باغ اكزومبل كونيكتور جي دي بي سي ماي اس كيو ال غيعطينا درايفر نقدروا نتيليشارجيوه وندخلوه في البروجي ديالنا. شنو الهدف ديال هاد الدرايفر؟ كما كنشوفوا حنا كنديفلوبيو في جافا، كديفلوبي اون ابليكاسيون، وملي كنقولوا على باز دوني باغ اكزومبل ماي اس كيو ال راها اون اوتر ابليكاسيون. كيفاش انني يمكن لي انطلاقا من هاد لابليكاسيون نجيري ابليكاسيون وحده؟ خصني لابد شي واحد اللي يلعب ديك الدور انترميديير، اللي انا نقول له هاهي لا روكيت ديالي، هو اللي غيتكلف بالاكزيكسيون ديال لا روكيت ديالي او نيفو ديال لا باز دوني اللي انا عزلت، وهذا سميتو الكونيكتور. يعني تصور لا باز دوني كانت عندي لابليكاسيون بوحدها ولا باز دوني ابار، وهذا السيد اللي كيلعب دور انترميديير ما كاينش، راه ما يمكنليش ني نصيفط دي دوني، ندير دي ميزاجور ني في لا باز دوني، ولا نريكوبيري دي دوني من لا باز دوني. يمكن لي ندير حتى شي حاجه الا ما كانش عندي كونيكتور. واخا هذا الكونيكتور ملي كنجيو نقلبوا عليه، تنقلبوا عليه على حساب السيستم باز دوني ديالنا. الا كنا خدامين باي اس كيو ال خصني نقلب على الكونيكتور ديال ماي اس كيو ال، ماشي هو الكونيكتور ديال اوراكل، ماشي هو الكونيكتور ديال بوست جري اس كيو ال، ماشي هو الكونيكتور ديال اس كيو ال سيرفر، ماشي هو الكونيكتور ديال اكسس. دونك الكونيكتور كيختلف على حساب لا باز دوني اللي غنخدموا بها. والتيليشارجمون ديالو سهله، يسوفي اننا نديرو في جوجل كونيكتور جي دي بي سي ماي اس كيو ال، كونيكتور جي دي بي سي ماي اس كيو ال. هو يعطينا واحد الفيشي بوان جار غنتيليشارجيوه، ديك الفيشي بوان جار غنتيليشارجيوه، وانا هنايا غنوريكم كيفاش تقدروا تدخلوه في البروجي ديالكم. دونك هنايا ولا نقدروا باغ اكزومبل نديرو تيليشارجمون ديالو مباشره، نوريكم كيفاش نقدروا نتيليشارجيوه. نديرو هنا داونلود
ياش JDBC driver for MySQL. دونك JDBC driver for MySQL غنكليكي على اونتري وغنحاول نشوف نولفو اننا نشوفو هادو كاملين هنايا راهم دي كونيكتور. نقدو نمشيو لهذا داونلود ماي سكيل جار، فيشي جار داونلود كنتيليشارجيو لي جار، يعني كاينين بزاف ديال لي سيت نقدو نتيليشارجيوهم منهم هاد لي جار ديالنا. دونك هنايا وهادو دي نون يعني هما فيهم دي سيري، نقدو نعزلو اي سيري من هاد لي سيري هادو واخا. دونك باغ اكزومبل نقدر نكليكي على هنا، دونك هنايا هو عطاني داونلود ماي سكيل كونيكتور جافا جار، يسوفي انني نكليكي عليه باش تلونسا تيليشارجمون ديالو وغنديرلو انغوجيستري. دونك ها هو عطاني فيشي هنايا تيليشارجا افيشي دون لو دوسي، غنديرلو اكستراكسيون اكستراكت، شوفوا الفيشي جار فايل ها هو. دونك دابا هذا هو الفيشي ديالنا ماي سكيل كونيكتور جافا بوين جار. دونك هذا لابد انني دونك حنا درنا ماي سكيل كونيكتور جافا، كنا خدامين باوراكل غنديرو اوراكل كونيكتور جافا جي دي بي سي، كنا خدامين بي اس كيو سيرفر غنديرو اس كيو سيرفر، يعني ماشي نفس الدرايفر غيصلح الانواع كاملين ديال لي باز دوني، كل نوع ديال الباز دوني عنده الدرايفر الخاص به. نرجعو ليكزومبل ديالنا. دونك هاد الدرايفر اللي عزلناه اول حاجه خاصني ندخلوه معنايا في البروجي ديالي، مي لا انتبهنا هنا قلنا له كلاس بوين فور نيم وعطاني هو وحدها هذا الميساج هذا، هو تيقول لي ان احتمال هذا الفيشي تكون انت ما دخلتيش معاك في البروجي ديالك. دونك هنايا داكشي علاش كيطلب منا اننا نديروه ما بين تراكاتش. دونك قد طلب منا انا فاطمه نديرو ما بين تراكاتش حيت ديما ليكزيكسيون ديال لي روكيت او نيفو د لا باز دوني راه كيكونوا سوسيبتيبل انهم يجينيريو ديغور، غنديرو تزيدني هاد لا فونكسيون غندير لها تراوز ديكلاراسيون، بمعنى لا فونكسيون كامله احتمال انها تجينيري دي زيرور باش نيفيتي ان كل بلوك نديرو تراكاتش هنايا بيان سور. دونك هكا دونك قلنا له السميه ديال الدرايفر، شنو بقى لنا ندخلو الدرايفر في البروجي ديالنا. يسوفي نكليكي هنايا بويلد بات كونفيغور بويلد بات ونمشي ليبراري ونقول له اد اكسترنال جارز ونمشي نعزل الجارز ديالي اللي عندي. دونك نمشي نعزل الفيشي جار اللي تيليشارجينا، دونك هنا نعزلوه وهذا نبك على اوفر. دونك حنا عزلنا الجار ديالنا، نبك على ابليكي اند كلوز. دونك يعني باش ندخلو الفيشي ديالنا خصنا نمشي كليك دغوات بويلد بات كونفيغور بويلد بات وفي ليبراري هنا ياش ندخلو نديرو اد اكسترنال جارز ونعزلو الشومان ديال الفيشي ديالنا ونبكو على اوفرير ونبكو على ابليكي اند كلوز. دونك المرحله الثانيه هي دونك دابا دخلنا الدرايفر دخلناه في البروجي ديالنا، وشنو درنا حددنا السميه. هنا من كنقولوا كلاس بوين فور نيم ونديرو السميه ديال الدرايفر كنقولوا ديماري، حيت الدرايفر يقد يكون انا البروجي ديالي فيه بزاف ديال لي درايفر، ماشي لابد يقد يكونوا فيه بزاف ديال لي فيشي جار، وحنايا كنديماريو هذاك الفيشي باستعمال هاد الانستركسيون هذا. دونك انا كطلب من الدرايفر انه يديماري يخدم، حيت لما خدمش الدرايفر كيكون فيشي ديجا ستوكي معاك في البروجي ما يتيكزيكوتاش بوحدو. دونك طلبنا من الدرايفر انه يتخدم على اساس انني عندي نكتب دابا غنحاول انني نيطابلي كونيكسيون مع لا باز دوني وغنحاول انني اكزيكوتي دو روكيت لاش دو ميزاجور او نيفو دا باز دوني. دونك هنا ملي كنقولوا لا باز دوني كنهضروا على واحد لا كلاس كونيكسيون، لا كلاس كونيكسيون. دونك هنايا لا كلاس كونيكسيون هكا غندير له كونيكسيون باغ اكزومبل سمي دي بي ايغال. هنا كاينه واحد لا كلاس درايفر ماناجر، درايفر ماناجر فيها واحد لا فونكسيون جيت كونيكسيون. هاد لا فونكسيون هي اللي كتمكننا اننا نيطابليو لا كونيكسيون مع باز دوني. دونك اول حاجه خصني نحدد السميه، شكون هو هادي باز دوني، هذا ليان فيغ اون باز دوني ماي اس كيو ال. دونك اول حاجه خصني نكتب البريدج اللي هو جي دي بي سي، كيبقى فيكس بالنسبه لي باز دوني ماي اس كيو ال، جي دي بي سي دو بوين ماي اس كيو ال، جي دي بي سي دو بوين ماي اس كيو ال هكا. اليوزر
دونك هنايا مازال ما كملنا. البريدج هو الاول، موراها السميه ديال السيرفور. حنا لا باز دوني غتكون معنا في نفس لا ماشين، غنكتبو هنا، غنكتبو لوكال هوست، غندير لوكال هوست، غندير سلاش. موراها كندير هنا السميه، كندير البريدج، هادي كونيكسيون فيغ اون باز دوني ماي اس كيو ال، جي دي بي سي 2 ماي اس كيو ال. اي موراها كنديرو السميه ديال السيرفور، بويسك انه في نفس لا ماشين ديالنا. موراها كنديرو السميه ديال لا باز دوني، غنحاولو نكريو باز دوني سميتها باغ اكزومبل دي بي ستوك، نسميوها دي بي ستوك. دونك اليوزر ملي كنكونو مانستالين باغ اكزومبل بي اش بي مي ادمين باش نجيريو لا باز دوني ديالنا، كيكون عندنا اليوزر باغ ديفو هو روت يعني تانستالي بي اش بي مي ادمين بطريقه عاديه، سواء عن طريق وومب سيرفر ولا ايزي بي اش بي ولا اكزامبل. المود باس اللي تيكون النون ديال اليوزاتور اللي تيكون باغ ديفو هو روت وما عندوش مود باس، يعني هنا يكفي اننا نديرو هكا. دونك هانتوما كتشوفوا ان هاد الانستركسيون حتى هي براسها عطاتني هنا وهادي، كتعني انه احتمال. دونك دي بي راه دو تيب كونيكسيون، هنايا درنا كونيكسيون جافا بو اس كيو بون كونيكسيون. هنا نمسح هادي باش نامبورتيو لا كلاس اللي اديكوات للدي بي. هنا دونك impose java بوان اس كيو ال هادي. دونك نحاولو نرجعو هنايا شنو عطاني. دونك هادي كونيكسيون كاينه في جافا بوان اس كيو ال، موراها خصني هذا عشان يقال لي تا هو انه احتمال يجينيري ليرور. اوليو باش انني نديرو ما بين تراي كاتش، غنمشي ندير له تا هو تراوز ديكلاراسيون باش يزيدني ليكسيبسيون هنا. دونك هنا دابا دي بي راه كيبوانتي على هاد لا باز دوني اللي حددنا النون ديال السيرفور فين كاينه، حددنا السميه ديال لا باز دوني، اي حددنا النون ديتيليزاتور اللي كيكون باغ ديفو اي المود باس. اي ابخي خصنا نحاولو دابا نمشيو ندوزو نكريو لا باز دوني ديالنا. غنمشيو هنايا نكتبو باغ اكزومبل وامب سيرفر، نديماريو الوامب سيرفر ديالنا هكا. دونك ها هو ديمارا. غنمشي لبي اش بي مي ادمين باش نجيري لا باز دوني ديالي، كليكيت هنا بليمن بي اش بي مي ادمين باش نفتحو هذا ديالنا. دونك هنا جوست غنشونجي لوكال هوست بواحد جوج 727 0 0 1 هكا. غنمشيو نكرييو هنا باز دوني جديده، داتابيز. غنكريي باز دوني غنسميها دي بي ستوك، ندير كرييت. دونك هنا هاد دي بي ستوك غنمشي دابا نكريي في قلب هاد لا باز دوني دي بي ستوك، غنكرييو دي طابل. غنقول له طابل سميها برودوي، العدد ديال لي كولون هما 4 وغندير جو. دونك هنا غنديرو الاول هو ريفيرونس، غنقولو انه عباره على varchar لا طاي ديالو باغ اكزومبل 30. نديرو ديزينياسيون. دونك هنا نقولو انها بريماري بمعنى ميمكنلوش تكونو دو برودوي عندهم ميم ريفيرونس. وهنا غندير ديزينياسيون varchar، نديرو لا فالور ديالو. هنا بري float. دونك هنا بري float واخا اي كونتيتي هكا غنديرو اونتي. دونك هكا نكليكي على سيف باش تسجلنا لا باز دوني ديالنا. يعني دابا عندي لا باز دوني سميتها دي بي ستوك ولا طابل سميتها برودوي. نرجعو لإكليبس ديالنا باش اول حاجه خاصنا. دونك دابا لا باز دي بي بالنسبه لنا لا باز دوني هي دي بي. هنا لابد خصني نخدم بواحد لوبجي ستيتمنت. ستيتمنت يعني لا باز دوني ميمكنلاش انها تيكزيكوتي دي لين في راسها، دونك ما نقولوش نقول له انسيرت في لا باز دوني. دونك ستيتمنت هو اللي كيتكلف
بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا. نقولوا ستيتمنت باغ اكزومبل نقول له st ايغال db بوان create statement. حنا قلنا create statement db بمعنى كنطلبوا انه يكريي، بمعنى statement كاين في جافا بوان اس كيو ال. دونك هنايا غنكتبلو هادي نديرلو هنا هكا، نسوبريميو هذا باش يامبورتي لنا جافا بوان اس كيو ال. كليك. دونك هنا هو هذا. دونك ستيتمنت قلنا له دي بي بوان كي ستيتمنت بحال اللي كنكرييو واحد لوبجي هو اللي غيتكلف. ستيتمنت هي لا كلاس اللي مكلفه بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا على لا باز دوني ديالنا، كيلكو سوا لي روكيت دو ميزاجور ولا لي روكيت دو سيليكسيون. بمعنى فوق ما نبغيو اننا نيكزيكوتي لي روكيت على لا باز دوني خصنا لابد ندوزو بهاد لوبجي اللي هو ستيتمنت. خصنا قلنا له دي بي بوان كي ستيتمنت بمعنى بحال اللي كنكرييو شي واحد اللي غيتكلف بلا بالاكزيكسيون ديال لي روكيت ديالنا على لا باز دوني ديالنا، وهذا السيد خدينا لادريس ديالو اللي هو اس تي. ابخي غنقول له اس تي بوان هنا باش نيكزيكوتيو لي روكيت دو ميزاجور كنديرو اكزيكوت ابديت بهاد الطريقه هادي اكزيكوت ابديت، وكنعطيو لا روكيت ديالنا مباشره. غنقول له insert into produit، نديرلو لي فالوز نحل هكا لاكولاد، نشد هنا اي ندير لي كوت فيرغول. علاش؟ لان ريفيرونس غتكون اون شين دو كاركتير، خصها لابد يكون عندها لي كوت. ديزينياسيون عندي كلافيي باغ اكزومبل، البري عندي 20 اي لا كونتيتي عندي 60، ندير بوان فيرغول على الفا. دونك طلبنا منه دابا يكزيكوتي روكيت. ديما ملي تكون عندي روكيت دو ميزاجور خاصني نيكزيكوتيها باكزيكوت ابديت، وهكا نيكزيكوتي لي روكيت دو ميزاجور ديالي. ابخي غنقول له دي بي بوان كلوز باش نفيرمي لا باز دوني ديالي. اي غنحاولو نديرو تيست بيان سور، نعيطو لا فونكسيون insert data في المين ديالنا هكا بوان فيرغول. بيان سور هاد لا فونكسيون راه تراوز اكسبسيون، بمعنى في لابيل ديالها خصنا نديرو لها تراي كاتش. وما نساوش انها هادي فونكسيون ماشي ستاتيك، يعني والمين فونكسيون ستاتيك. يعني الا كنا باغيين نعيطو الفونكسيون في المين خص لابد هذيك لا فونكسيون تكون حتى هي ستاتيك. يعني خصني نزيد ستاتيك هنايا، هو قال لي شونج انسيت داتا تو ستاتيك، نزيدها. موراها خصني نديرها ما بين تراي كاتش ها هي باش او كان شي غير نحاولو نيكزيكوتيو. يعني ماشي لابد ان نجمع هادو كاملين. هادوما عيطنا لا فونكسيون انسيرت، نيكزيكوتيو نشوفو شنو الريزولت. دوك هنا ما عطاني حتى شي ميساج، ما عطاني حتى شي حاجه. غنمشيو نشوفو ديجا حنا ما درناش هنايا شي حاجه باش عطانا شي ميساج. دوك غنمشيو نشوفو في لا باز دوني واش راه تزاد هاد البرودوي. كليك على برودوي، كما كتشوفوا هو تزاد R1 كلافي 2060. نرجعو نحاولو نشونجيو هاد لي فالور، نديرو هنا R2 سوري 50 d'autres valeurs. نيكزيكوتيو عاوتاني باش نشوفو هاد البرودوي الثاني. دونك هنا معطينا حتى شي ميساج، حيت حنا ديجا ما درناش دي ميساج يتافيشاو. دونك غنباك على هادي شوفوا واش راه تزاد، ها هو تزاد لي البرودوي الثاني. دونك شفنا الطريقه كيفاش اننا نيكزيكوتيو روكيت دانسيرسيون. غنحاولو دابا نشوفو طريقه باش نيكزيكوتيو لو روكيت دو موديفيكاسيون. غندير بوبليك ستاتيك هكا void نفس الحاجه، غنسميها update data. دونك اول حاجه خصني نطلب من الدرايفر يديماري، يعني في الدرايفر يديماري لابد الدرايفر بوان فور نيم، ونعطيوه السميه ديالو اللي هي com.mysql.jdbc.driver. قد كاريمون ناخد هاد لا لين هذا درايفر. ابخي خصني
خصني établir الكونيكسيون مع لا باز دوني. دونك هذا بيان سور سوسيبتيبل انه دير لي زيرور، غنديروه ما بين تراوز ديكلاراسيون. ملي كنديرو شي فونكسيون تراوز ديكلاراسيون كنكونو اوبليجي انا في لابيل ديالها نديرو لا طريقاتش. دونك هنا غنديرو كونيكسيون دي بي، يعني غنيطابليو لا كونيكسيون مع لا باز دوني ديالنا، نفس السميه د لا باز دوني، نفس النوم ديتيزاتور، نفس المود باس، ناخدو هادي. وبيان سور خصني لابد ناسوسيو شي واحد اللي يتكلف لنا بالاكزيكسيون د لا روكيت ديالنا على باز دوني اللي هو اس تي. غنحتاجو هادو كاملين، كوبيهم من هنا نحطهم هنايا. اي ابخي دونك بيان سور هاد لي روكيت سوسيبتيبل انهم جينيريو دي زيرور، داكشي علاش خاصنا نديرو لهم تراوز ديكلاراسيون هنا. اي خصني دابا نيكزيكوتي لا روكيت ديالي، غنقول له اس تي بوين اكزيكوت ديما ابديت، اكزيكوت ابديت. شوفوا ستيب بوين اكزيكوت ابديت ستعطينا ابديت هكا، ونعطيو لا روكيت ديالنا اللي هي غنقول له ابديت برودوي، موديفي لا طابل برودوي، سيت نقول له ريفيرونس ايغال ريفيرونس، نحاولوا اننا نشونجيوها ما نشونجيوهاش، ديزينياسيون ولا نقدروا نشونجيوها حتى هي، سيت ريفيرونس ايغال ار 5 فيرغول ديزي. خصنا نكتبو السميات هنا، السميات هنا هما السميات لي كولون اللي كاينين في لاباز دوني. ديزينياسيون ايغال نديرو باغ اكزومبل امبريمونت، فيرغول بري ايغال شي فالور، فيرغول. بيان سور ماشي اوبليجي اننا نموديفيوهم كاملين، نقدو الا كناش محتاجين نموديفيو لا كونتيتي نقدو ما نديروهاش هنايا. دونك كونتيتي ايغال اون اوتر فالور، ولكن شكون خصنا نحددو شكون هو البرودوي اللي غنموديفيو له هاد المعلومات هادو. غنقول له وير ياش ريفيرونس ايغال ار 2، بمعنى قلنا له موديفي لنا البرودوي اللي ريفيرونس ديالو ار 2، بغينا الديزينياسيون ديالو تولي هي امبريمونت، بغينا الديزينياسيون ديالو تكون هي امبريمونت، والبري ديالو يولي هو هاد لا فالور. يعني هاد البرودوي اللي ديجا عندنا لا فالور ديالو هي سوغي 50 كذا يتبدل بهاد لي فالور جداد. دونك كتبنا لا روكيت ديالنا ابديت، غنحاولوا دابا نديرو اس تي بوين ياش نديرو له نفيرميو لا باز دوني ديالنا. دونك غنديرو له هكا دي بي بوين كلوز بوين فيرغول ان اكزيكوت. هنا عطانا ايرور ديجا بعدا مازال ما عيطنا لا فونكسيون ابديت داتا. هاد الايرور اللي عطا علاش؟ لان حاولنا نيكزيكوتيو انسايت بنفس الريفيرونس، مازال حنا اكزيكوتينا انسايت وعندنا يعني حنايا قلنا له ان ريفيرونس راها بريماري، بمعنى لا بغيت هادي تاجوتا خصني ناجوتي شي ريفيرونس وحده اخرى ار 9 باغ اكزومبل. دونك شونجي ريفيرونس، دونك هو ما عطاش ايرور علاش؟ لانه ميمكنليش ناجوتي دو فوا دو برودوي بنفس الريفيرونس. دونك غنديرو هنا ابيل دابا الابديت داتا، كونترول سي ونجي لهنا ونديرلو ابديت داتا هكا ونكزيكوتي. دونك نمشيو نشوفو كوتي لا باز دوني واش موديفي لنا ديك البرودوي، ما نساوش ان اجوتينا الثالث. دونك ها هو تموديفي ار 2 ولا امبريمون، خد هذيك لا فالور جداد ديالو. دونك دابا غنشوفو شنو هي الطريقه باش نقدو نسوبريميو دي دوني. يعني ولات مسائل سهله، عندي بوبليك ستاتيك void نسميها delete data هكا، اي نحاولوا ناخذوا نفس الكود ديال ليكزارسيس اللي قبل، وهنا نفس الحاجه مي نديرو بعدا تراوز هنايا باش ايفيتي لي هاد لي زيرور. نديرو تراوز ديكلاراسيون، هنا عاوتاني تراوز ديكلاراسيون. اي الشونجمون الوحيده هي في لا روكيت، هنا غنقول له delete from produit where référence égale نعطي لا فالور دو ريفيرونس اللي بغينا نبدلو، باغ اكزومبل R5 بغينا هذاك لي ريفيرونس ديالو R5
نسوبريميو، غنتأكدو من لا باز دوني بعدا ار 5. ها هو ار 5 عندنا هو امبريمونت، بغينا نسوبريميو هاد البرودوي هذا. نرجع لهنا delete from produit where reference égale R5. نحاولو نعيطو لهاد لا ميثود هادي كنترول سي، نمشي نعيطو لهاد لا ميثود كنترول في بوان فيرغول ان اكزيكوت. نشوفو au niveau de la base de données واش لا موديفيكاسيون وقعات. دونك ها هو R5 سوبريما à partir من لا باز دوني. دونك كنتمنى ان هاد الشرح ديال جي دي بي سي فوالا وكل ما كيتعلق بكيفاش اننا نيكزيكوتيو لي روكيت دو ميزاجور في لا باز دوني ماي اس كيو ال يكون واضح. بيان سور اللي عنده شي اسئله يقدر يطرحها علينا في لي كومونتير، وما تنساوش تزوروا الموقع ديالنا الالكتروني اللي هو competence5.ma. والسلام عليكم.